Hi fam, j'espère que ça va, j'espère que vous allez bien. Alors, كما قلت لكم صباح دركا on va commencer à couvrir l'événement. هي مازال الحال. Hi مازال fam. الحال، مازال الحال، مازال الحال، mais معليش، on est là, on va commencer. I'm stressed شوية parce qu'il y a beaucoup de monde. Il y a beaucoup de monde déjà, et il y aura beaucoup de monde après. خويا واش راك؟ ça va لاباس؟ عندي دراري لبسهم ونولي، معليش. هاو علاش راح نخسر؟ هاولك ربي يحفظك. هذا خويا انا اللي روحي ما رفدت الفليكش نلبس لها. يا دبر راسك، دير روحك عندك شغل يا ها يا وين تحوس وشاف. معليش معليش معليش، روح شوف لي شوف لي. مازالني نخمم في style. J'ai peur. هي اصلا شي لابسه is already good. نقدروا نغشوا ونخلوها هكا. درت لي السلاح. Attends, لبستي من قبيله لبسه بزاف شابه un jean et des talons. مانيش فاكره. هي حنلبسها عفسه oversize وكذا باينه oversize، oui، وهو نجيبوا له شي عفسه شويه شويه تكون cintrée. هيا، معليش، très bien، très bien. الله ينورك. Avancé. مروان. Avancé في المشيه، mais في اللبسه مازال. صبر شوف. واش راك حاب تلبس؟ حبيبي اروح اروح اروح. Il est j'ai jamais vu. C'est راك شايف روحك؟ شايف روحي. ها انت هو ذاك الداخل خلاص. كيف السروال منها؟ انا خير deux tenues ليها، خير ما بيناتهم ومن بعد نشوفوا شكون la meilleure ومن بعد نروحوا لخونا من هيك. Fact queen. c'est noir من تحتها ولا؟ Queen. Oui oui oui، شوفي شي لابسه من تحتها. ما كنتش على بالي. شوفي خلاص مالا وين بزاف هذاك الصباط المحفوظ. انا خواتي تاع على اسمع، واش كي راك اجمل رجل في العالم؟ كيفاش؟ يا خو ما كاش les prétendantes، y a pas de prétendante. بعدك شفت هي انت. بركم قالوا لكم روح l'événement، خليها تلبسنا تريح انا. علاش؟ معليش كون في روحكم. عندي privilege، عندي privilege، انا fiancée. انت واش راكي تدخلي في روحك؟ علاش راكي تورينا؟ ما يعطيني. علاش راكي تورينا؟ تايا حب تحضرني. ما عندي حتى هضره معاك، ما عندي حتى هضره معاك، ما تدخليش في روحك انت، كل واحد يلبسو. انا فهمتك انا. عاوني ارواحي، عاوني واحد قروابي. بيعاوني انا. اروح عاوني. واحد بيعاوني انا. اروح عاونوه قروابي. الماركة تاعي راهم واجدين. الماركة تاعي. يا رب الاخر لبسوه كاع بيض شغل coton-tige. هذا ما يربحش. انا قلت لك والله الماركة تاعي، bon انا ما نشوفش فيه كاع. Bon انا ندخل امام انا. Bon راني نستنى في الماركة تاعي في apparemment بهدلتني هكذا يلبسوا الناس. انا قلت لك لبسي هكذا. خليتني وحدي ورحت. علاش راكي تلبسي واش تحبي fiançailles تاع خالك؟ انا باش نربح. سير بها لي تشوف المياه. شابه. تجيب الماي t'es sûr. تسمع هكذاك واجده. واش حنقول مدام؟ ما نحبش نهضر. Sérieux. العفسه تاع ال défilé كيفاش؟ C'était bien, c'était sympa. هذا اللي يحشم. ما نحشمش، ما نعرفش نهضر. Camera shy. نزيدوا له une taille ولا واش؟ ماشي دخلت لكم. كيفاش؟ How is it? تبع la patronne. هاو جا الشيكور، هاو جا الشيكور، هاو جا الشيكور. اروح حبيبي. غير منك شوف ماشي. هذا حق ما كنت حابب تخسرني. قعدتها كاع قعدتها دوك نقولها. لا ولا غير والو. لبساتو شغل عدوها. شكون هذيك؟ انت عدوتك. لبساتو شغل عدوها. انا هذيك هذيك اللي وكل عليها ربي، c'est simple. مدام هذيك والله العظيم لبست لي هكذا درت فيها confiance. انا نوكل عليها ربي، c'est simple. ما نهضرش مع هذوك. ماشي تاعي. نقولوا ماكيني ولا شي ماكيني. يا حبيبي. احكي لنا how is it? شوفوني. اسمعي كاين واحد حنربحوا officiel تاع ربح. شوف فين طايح. والو bébé، aucun commentaire. با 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 بالعقل بالعقل. Les garçons, c'est bon. اسمح لي عندهم الحق. Outfit واعر. لو كان لبس عفسه من تحت ولا. Veuillez applaudir Thomas s'il vous plaît. اختي ديري لهم موسيقى يمشوا فيها من فضلك. اروحوا تماركيني وهنا تحت تصفيقة الجمهور، تفضل. يلا يا ترى كيف اللبسه. يلا كلام دي ساهل دي. Bon très belle la veste، عطينا تفضل. بزاف شابه هذا. شدي شدي. هذا ال look disco على حسب شعرها curly على بالك، ودرنا لها شويه like touch تاع هذا glitter. انا ما على باليش، انا تبغي راسك. تعرف شنو هي glitter؟ ما نعرفش. هذا هو ال glitter. الله يبارك. يبرق يبرق. خلاص OK. وهو ما عرفتش. نلبس له زعما واش لبستينا شغل ما يهضرش، راه شغل عنده jugement، ما عندك حق اخويا. لو كان جيت عندي نلبسك ياك. عطونا تصفيقه زعما نشوفوا est-ce que تكون ولا. شوفي ها، ما ديريش هكا، نشرح، ما ديريش هكا. ودوك نروحو bien sûr بعقلك بعقلك. فهمنا انت كيفاش كان لبستو هذا وشنو هذا قبل. انا قلت له البس شغل بعتوك داركم تشري كازوز وولي. انا ما نكذبش عليكم، déjà ما نعيطناش كاع outfit هذه، انا مانيش مسؤول عليها. الله يبارك عليك اختي، ميرسي. تقدري تقولي لنا شكون خلاك تلبسي هكذا؟ ياك كنتي معايا، ياك انا وريت لك واش تلبسي. L'équipe, pour le look, je vais vous expliquer, vu que je suis dans la mode et tout. Non, mode avion, ماشي mode. Pour la fille، اسمك؟ ماريا. ماريا لبست لبسه شغل رايحة لدار خالتها à l'aise، جمعه 3 تاع العشية et tout. حبيبي خو l'équipe، انا هذا ولا غير investi ت فيه، ما باليش اذا عجبكم. انا le look تاعو c'est un beau look et puis voilà. دوكا ماذا بكم اذا عجبكم نشوفوا التصفيقات تاعكم. ماشي بزاف، لا. والله sérieusement، vu que je suis une personne، يعني je suis galant، انا نحب le titre البالك، c'est bon. donc انا امنت، يا روحي تشوفي لي. يعطيكم الصحة اللي كنت واش ربحوا معايا دوما، ديهم معايا لدارنا، ربحتوا معايا سمانة في Sacré-Cœur. يعطيكم الصحة، merci beaucoup l'animateur ولا l'animatrice، l'équipe.